بتبدأ قصتنا لما جرس الباب بيرن، وجوه البيت أسرة بتتكون من مايكل ومراته لورا وبنتهم سكاي. فتقوم لورا تفتح الباب فتلاقي بنوتة جميلة بتسأل على عنوان غلط، ويتكرر صوت الجرس في تاني يوم. فتقوم لورا تفتح فتلاقي نفس البنوتة الجميلة، بس المرة دي بتطلب تدخل وتقعد مع لورا. وهنا بتكون المفاجأة لما تعرف ان البنت اسمها بيري وانها بنتها، وده بيفرح لورا جدا، وبتسألها عن المكان والناس اللي عايشة معاهم. فبتطمنها بيري ان الاسره اللي اتبنتها بيعاملوها معامله حلوه جدا، وبتستأذن تمشي بيري، بس لورا بتطلب منها انها تيجي عشان تتعرف على جوزها مايكل وبنتها سكاي. وبتيجي اخبار مش حلوه من خلال تحقيق مع لورا في بيتها، فبتكلم مايكل علشان يجي معاها في التحقيق يكون حاضر معاها. وبيعرفوا ان اسرة لورا ماتت بسبب حريقة، وانها حريقة مقصودة، وان اي معلومة هتفيدهم في التحقيق، لكن بيعرفوا منها انها بعيد عن اهلها وما بتشوفهمش من 20 سنة، فبيمشوا من عندها ساعتها. مايكل بيحاول يهدي لورا بعد الخبر اللي سمعته، لكن هي كانت على خلاف ومشاكل مع اهلها، فهي مش مهتمة بالحادث ده من اساسه. لكنها بتقول لمايكل انها محتاجة تعرف بنتها سكاي على بيري وتخليهم يقربوا من بعض. وبيستعدوا لورا ومايكل وسكاي لاستقبال بيري عندهم في البيت، وبيجهزوا الغدا وهم في انتظارها. وبتيجي بيري وبيقابلوها مقابلة جميلة ودافية، وبتكون بيري لطيفة مع اختها سكاي، وبتطمن سكاي لبيري وبتحبها. وفي وسط الكلام سكاي بتطلب من باباها ومامتها ان حد يروح لها ياخدها من المدرسة بكرة، لكن مايكل بيقول لها انه مشغول بكرة، ونفس الكلام مامتها. فبتعرض بيري انها هي اللي تروح لها المدرسة تاخدها، وبترحب سكاي جدا بالفكرة وتحبها. تاني يوم بتروح بيري علشان تجيب سكاي من المدرسة، فبتلاقي اصحابها بيضربوها بيعاملوها بطريقة وحشية، فبتلحق اختها سكاي وتطلب منها تروح عند العربية بره. وبترجع بيري للبنات اللي حاولوا يضربوا اختها، وبتضربهم وتهددهم لو تعرضوا لاختها تاني هتمسح بيهم بلاط المدرسة. وفي قعدة صفا بين لورا ومايكل، مايكل بيقول لها انه خايف على بنته سكاي من بيري، لكن لورا بتطمنه وبتتمنى انهم يقربوا من بعض اكتر. وفي وسط الهدوء ده بيسمعوا صوت جرس الباب، فبيقوموا يشوفوا مين اللي على الباب بره، فبيلاقوا اب جاي يشتكي ان بنته اتضربت في المدرسة. طب واحنا مالنا انها اتضربت؟ فبيرد ما هي بنتكم هي اللي ضربتها. فبتنادي لورا على بيري وسكاي، وبتحكي بيري عن اللي حصل بالظبط، وانها حاولت تضرب بنت الراجل ده بعد ما هي اتعدت في الاول على اختها سكاي. فالراجل بيتكسف من اللي بنته عملته، فبياخد بعضه وبيمشي. وبتفرح لورا ساعتها بخوف بناتها على بعض، وانهم حاسين انهم بقوا حاجة واحدة وبيحاولوا يحموا بعض. لورا بتجهز لحفلة، فبتعزم اصدقائها واصدقاء بناتها وجوزها، ومنهم جارث اللي بيقابل مايكل في الشغل وبيشكره على دعوته للحفلة، وبيحاول يعرف منه هم عاملين الحفلة دي بمناسبة ايه. فبيرد عليه ويقول له علشان بيري بنت مراته اللي رجعت لهم وعلشان تعيش معاهم في البيت. وبدأ يتكلم عنها ويحكي قصتها لجارس، لكن جارس بيلاحظ في كلام مايكل انه مش مطمن او مرتاح لبيري. وبطبيعة شغل جارس كمبرمج بيقول له انت تسيب الموضوع ده عليا وانا هجيب لك كل التفاصيل عنها. وبالفعل جارس بينجح انه يجيب معلومات من النت عن بيري، وبيروح الحفلة علشان يشوفهم. فبيقابل بيري في المطبخ في بيت مايكل، وبيفاجئها انه يعرف كل حاجة عنها، وانه ممكن يفضحها، وانها لازم تسيب اللي بتفكر فيه ده. فبيسيبها ويروح يقعد مع مايكل ومحامي الشركة، وبعدها يروح يلبي نداء الطبيعة زيه زي اي حد، بس الحمام مشكلة كان مشغول، فبيحاول يتصرف في اي حتة، لكنه بيتفاجئ بوجود بيري وراه اللي بتقوله انك مش هتقدر تبلغ مايكل باي حاجة علشان انت اتصلت بعزرائيل علشان يقبض روحك دلوقتي، وتخبطه بحجر على دماغه فبيقع على الارض ويموت، وبتحاول تداري جثته في اقرب صندوق زبالة. وبترجع بيري تتعامل عادي في الحفلة وكأن شيئا لم يكن. مايكل بعدها خد بيري بيعرفها على محامي الشركة، وبيقول لها هعرفك على جارس، وبيقوم علشان ينده على جارس، لكنها بتقول له انها اتعرفت عليه وانه ساب الحفلة ومشي من شوية. وبتسيب المحامي ومايكل وبتروح تقعد مع سكاي لغاية ما الحفلة تخلص والمعازيم تروح. وبعد نهاية الحفلة بيجي المحققين عشان ياخدوا معلومات من مايكل، وبعد كام سين وجيم بيمشوا وهم عندهم شكوك في البنت اللي موجودة عند مايكل. ايوه هي بيري. وبعد زيارة المحققين لمايكل شك مايكل ان تكون مراته ليها علاقة بالحريقة اللي حصلت عند اهلها. وحاول مايكل يتواصل مع جارس لكنه مختفي،
فطلب معلومات عن بيري، لكن المرة دي من محامي الشركة، وجاب له المعلومات واكد ان كلام بيري اللي قالته مظبوط وكله تمام ومفيهوش اي حاجة غلط. وفي مرة من المرات اللي كانت فيها بيري مع سكاي وهم قاعدين بيتكلموا، فجه في بالها عشان تسألها سكاي عن اخت بيري اللي من ابوها وامها اللي عاشت معاهم وتبنوها. فقالت لها اختي اسمها جيسيكا، ودايما كانت في خناق معاها علشان ابوها وامها كانوا بيهتموا ببيري، فكانت جيسيكا بتتضايق من ده وبتكره بيري، لغايه ما راحت مصحة عشان تتعالج بعد ما اتجننت. فقامت بيري بعد كلامهم ده دخلت الحمام، ففضول سكاي خلاها تفتح شنطتها وشافت خاتم محفور عليه من جوه اسم جيسيكا، فقفلت الشنطة بسرعة من تاني قبل ما ترجع بيري، وبعدها بتمشي بيري وتروح. وبيجي وقت الغدا، مايكل ولورا وسكاي على السفرة، ولورا بتقول على اقتراح ان بيري تيجي تعيش وسطيهم، ومايكل بيظهر انه موافق، لكن سكاي بتقول لامها لا احنا عايزين نأجل الموضوع ده شوية لغاية ما نتعود على بعض. وسكاي ساعتها كان شاغلها موضوع الخاتم اللي مكتوب عليه اسم جيسيكا، فابتدت تدور على معلومات عنها، وبالفعل بتوصل لعنوان اهلها، وبتوصل لاهل جيسيكا اللي اسمها محفور على الخاتم، فبدأت تتكلم معاهم وبتعرف وهي عندهم بالصدفة ان بيري وصلت البيت، فبتتفاجئ ان بيري اللي دخلت غير بيري اللي تعرفها، وان اللي عندهم في البيت هي جيسيكا، وتأكد لها كل ده طبعا من خلال الصور اللي موجودة عند اهل بيري وجيسيكا. فبتاخد بعضها وجري على البيت علشان تحاول تلحق المصايب اللي هتحصل، لكن بتكون في مصيبة حصلت اوريدي بالفعل، لما المحقق عدى من باب الجنينة ولقى اثار دم جرس، واتفاجئ ببيري بتطعنه بسكينة وهي بتتصل بعزرائيل يجي ياخد الجثة رقم 2. ترجع لورا من الشغل وبتتفاجئ بخبطة على دماغها اللي بتفقدها الوعي مباشرة، فبتقعدها على كرسي وبتربطها، ولما فاقت لورا لقيت جيسيكا اللي هي بيري بتلومها على اللخبطة اللي حاصلة في حياتها، وانها السبب في كل حاجة بتحصل لها، وان يكون عندها اخت اللي كانت بتاخد كل الاهتمام من ابوها وامها. في اللحظة دي بتوصل سكاي وبتقول لبيري انها عرفت كل حاجة، فبتضربها بيري وبترد سكاي الضربة بضربة اقوى منها، فتقع بيري على الارض، وتستغل سكاي الفرصة انها تفك لورا من الحبل اللي هي اتربطت بيه، وبتقوم جيسيكا وتضرب سكاي وتوقعها على الارض، وكانت خلاص هتتصل بعزرائيل يجي ياخد الجثة رقم 3، لكن لورا انقذتها في اللحظة الاخيرة. وبيوصل المحقق وبيقبض على جيسيكا ويرجعها المصحة من تاني، وبينقلوا لورا ساعتها المستشفى، ومايكل وسكاي بيجيبوا لها بنتها الحقيقية ليها في المستشفى. وبكده فيلمنا بينتهي بمشهد كله دفى بعد ما بنتها الحقيقية رجعت لها من تاني. متنساش تسيب لنا رايك في الفيلم في كومنت، ولايك للفيديو، واشتراك في القناة، واتفرج على الفيديو ده هيعجبك.